مساء الخير لهنا زمان نيت ما اسمها سلام تمرين صفهم مرحب سجون مغلط قيمة تنوبة نم مرحبا مرحبا لنا تساوم دي اشتقمي دي تلفزيون نت زاير غنو في دوكز نتمنى قدوم سشاشي دفور هدي جنوسير مدام قايل برامج جدد ما خيرهم تندي اشتقميت أدعدا دي المستوى نوهتهم تفرت نبريدة سوتع تنبرش أمس الحضور منا ونتو اثنين برشن إلى نبي معسن منا ونتطفيون دي منا ونمدون تقيمة تمزور تسوت نخصص يلسنا أنسيول في توتليت نتو غرسنت ماني تلات يوض متى دي تسيلن نغ إعافير نغ الجهود نتوت نغ إم برشن يسنمر دو سزدق دو سزعم ناونيلس انتو غرسنت أو السن لندي سيد لسن دي جديدن اللي انتهتمان تجنتيتي فونيلس باش ولي زوكي منا وليوان زوان مصح منا ونيم كراس لان تعافرن باش نعاود ندولن باش نحافظ غرسن نجتيتي في السنة غلا أدسن سيجن وضلس إلى نفاض مانشيت سيلن نسلمد نتو تلايت نغ الحروف انت فينا تقيمة في تسنتا تنخصص وحريش نودال ماني إمار العطلة نتجرست منو ندهن من انتفاسكي وين لاندرانت دي منو نغرمان نغزر أمزاب أغرم نتونو يسوجا ديك تظاهرت تنبارش أمج أسني الاثنين 31 ديسمبر ستنسيق مع مركز الرحمات إلى النادي الاتحاد الرياضي النوري اللي جوكت الالتفات تم قناة باب العاهات مغدوي الاحتياجات الخاصة من نادي كرم منو الأساتذة منو المربيات إلى تجنتيتي سكت شريحة مهمة جدا سل المجتمع قاعوني شراد عند تنوبان مرحبا تطفيت تاع التزعيم تم قناة أمج قيمتنا. قلنا الشكر دام قري إلو توتنا باشن في التشكرات نصن في الملاحظات نصن في الاقتراحات نصن اش إمار خصادي تنوبان مرحبا دازنا غون الشكر توتنا إم بارشن الخصوص لو فأنسن يتابع الحصة نتنوبة سجل فرح دام قرحب استوتنا إم بارشن تبدا سواك علواني بس لمن حمو تبدا شان بارشا و حمو تمدي تنبرش يوك يوسف ربنا حفظت الدعوة غنتوشي الله يسلمك عشان شكرا امشي قبل العرض نهضر حباصي وك الياس عبد السلام تبداش تمر شي الياس نشيت شوية مرباشا يسلمك ونشكر امشي القبول من العرض نغس ونسيول او نسني مكراس الى سفون دي كنودلس نسلمد انتفينا او المناسبة اللي كان صيفون ونودلس الى نفض يسلمد انتفينا هذا ما هو حمو من بتد الحالة ماشي 33 انتو غرسات. بسم الله الرحمن الرحيم توتلايت نتو غرسانت اما نشين السن إلس ادم كنا يعني ديلس ممنغ ديلس ممنغ كاع نتي غرسان ماني لان كاع الجزائر تغردايت العالم كل يعني ديلس النق ادي قيمي مارو تقدع عن تغفص يعني قدع عن تغفص من نوت المراحل جيت يدول دفر يعني جيت منكز سلساون منشي نسن المشكلة من الزوار لقلت نوس عزمس اديس بعد المشكلة وضد يعني ميدن الحضارة تتغفصن هامي وكان كان نعزمت وكان اوتوماتيكمون انرني غفص انرني الى تيوالين تيجديدين ادي نترا ديرني سي عاد الشيء عزامس يصوت كل شيء عندود الاشكال ايه عندود الاشكال الا وسيلة تجل مجهودات ان مانشي نسن الكتب لان دي كبار ان عبد الوهاب فخار رباط يحفظ يجا تنمرت العمر ان شاء الله يسفغد منا ويدليصن يمطاون فرح يسفغد منا يعني الاسونه تسونه تكت المسرحية يسفغد يعني غرس منا المجهودات دخل الاستاذ صالح تيريشين الاستاذ ابراهيم عبد السلام كل جن يعني لا يتعافر اسمع نلاحظ الاهتمام لا الدقيم يضعف الدقيم يضعف لاش جن شراي لنا غادي حضاتهم زابط النغ اما شي نقيم الطابله يعني نقيم الطابله ستيلو د الورقت عندوني لان كاع وجار باش كادي حضاتهم زابط النغ مهم جدا انت ديك الشيء اللي زعيم يوك الياس سيواني اللي يقاري مارو يوك حمو انت يوض قني مار الى يلزم ناري او نيلس يلزم نحافظ غيفس يلزم نجتي تيغيفس باش هذه قيمة لامان تيجي دازا ماشي يوضع نض نشين تساتون التبدل يعني التغيرات اللي لحياتنا جيني غلب ميدنا ربما من وني ولي لانو تفند غلطو تلايتنا غيوان استعربت غيوان يعني سكلات نتو كامانت نغيرس نيولي لان اوه تمزات انت باش كاد يطور يلس يلزم ماشي شي ند حمو يلزم سما هاد سيل سود سيل حد يرني في حد سما خدام ما دا سيد غادي يخدم حد دا سيد الجيل بعدا غادي يكمل مو بسي باش تطور اللغات انتو مهم جدا انت مرة شرا بتا شرا لان يجيو شباب غسل الاهتمام نغل ميول نعم بتا شرا لان شي تخصص مهندس. يعني في الكيمياء. شراينا نيجات تهتمد سيلس نتو غرسات. باش قال تقريبا الغير فيلس تربط تاع تفرورس يزقا ام بات زمان معالة الجرا ولا ذا بزان ولا لاشي عندي الاهتمام عندي دو كوتر نواسي يخدم يعني. مهم جدا يوك حمو الاهتمام مزوار ماشي توسد اول فكرة نستخدم نودلس نتيران نوصف نودلس يعني تهتم ستوغرزانت. الفكرة تام زار توسد بون شي قبل توغ يعني توغ كت الوقت تحس غير مانيك ترقب غير اسمها سيد فاخن شي سخدام نيلس النغس الاهمية يلزم سناوي زازا نخدمت سي قبل بسي الجامعات يعني دينا نجم غادي نغ 2007 تقريبا 2007 يسبقى سنين وتا في الجامعات اسمها حسي غير الاهتمام بدي خص الشعر كيخ تسوي تام الزوارت التوريق اوريخت سمي غاس انوجي سمي غاس انوجي وختني وريخت وشي غاستي الاستاذ بوسعده عمر احو في النغ لكان سنتايلو النغ وشي غاس اسمها اي تيسميس باتا كنشرا ديس دوفري غايتي سقم يشيد ما شاء الله لمدغ يرزمي بريد نسر شو صغر بات يحفظ بالمناسبة يعني اتشكر غامتش اني غاس ربا دي جاتين ميرين ان شاء الله انمن يعني اغني خدام دي جديد ان شاء الله هذه كمل بريدس ان شاء الله. سي وختني سبحان الله يا يكمل تزنت كملت يعني الرغبة لك خدم الرغبة ترني احسن نوني تاع رني ومن بعد كمل مع الحاج عبد الرحمن حواش ربات يرحم مارو يزوايا جان للاسف يعني ربات يرحم عندي سنيني نشادين بالمناسبة يرزاوسي على الاقل لقي مع سيك تقيمت عندي غادي نغنش والقير جرومو اخاطر اما شي نقرصهم ظبط دباجو نغد المكتبة ماشي نعبر سوني يعني دباجو من كل يعني من كل جهة يحفظ السنغ يجرو التاريخ يجرو يغلو نيتشرا يعني كاع واس يبحث يزقايس يتو يزقايس الى ما ان شاء الله هانيني تخليف عند ابراهيم عبد السلام ربات يحفظ الى ثلاث ضغط المسؤولية خنت سنطلب ربي تيسنمر يعني اتنكوتر نعاون ان شاء الله. تبدا النقاش اموني بدي غيمارو تهتم تو مزوار في الشعر بدي غزقي الادب اسمها الادب المزابي من ناحية اللغة القواعد تجرم تاع ماشي نقر مع المرحوم عبد الرحمن حواش يجور غديلا معس شي كنت تمنيلا 8 سنين نشلا تجور معس ومن بعد تبدا تزنتون الكتاب كفكرة نشي يكتب ربي يعني رقب شغل كمسوده يسوف يوك الياس يسبق يديس يعني كفكرة يسبق يديس يعني بكل صراحة. ومن بعد رقبخت نغاس ولي مالا يعني نغاس شد يعني بعض الملاحظات دوني ولي مالا انقي مع بعض انرني اتنجخ اتنخدمي كنو خدام دزعيم يعني ميس لي نورم نيمارو يعني لي نورم الاكاديمية ماشي نقار خلاص يعني تعجبت الفكرة ربات تحفظ دقني لا نولس دام لا نولس يرزم يعني ما شاء الله يعني تو تنفس تبدا وختني نبدا مارو نتملاقا نجو حوالي يعني شحال من عام كان معس نشي ما نغي ونتفرغ طول معس تفهمات لوقات الفراغ قال لي واش يمكن قال كذا يلاه نملاقا تبدا موني خلاص من بعد نبدا نريقلت نتريقلت يفقد الكتابة ماشي لي ترقبد يمارون زوايس الحاج عبد الرحمن حواش باش كا غنتي سميس توحد ربي نوشست وقيل ولي مدي ولا شهر غرس يكتب ربي يبدا صح يبدا ياس يجورديس عين يكتب ربي يويلا مانتس يقيم الكتاب يعلق نوعا ما يعني يقيم دبسي يعلق ومن بعد نزوايس الاستاذ نزوايس الاستاذ ابراهيم رباط يحفظ ابراهيم عبد السلام استاذ الباحث اللي يتوسن انا ماشي نرقب عساس نوما صغر يعني لا سنة ميدن نزوايس كثر خير رباط يحفظ يسمى يسلم دان غير شنو غير كاع كتلي دي بلا وشنو غادي نبيسيس ما شاء الله بالسيد سقم بالسيد يعني قال مثلا الحروف الى نشين طمزارت مثلا بعض مازيغني ضدنا غرسن منا ويسكيلن نشين لا شغرنا نغد العكس ممكن غير نمتني لا شغرسن اسمها الاختلافات دي بالزانن يعني يقع الاتفاق في مانش الدفة في مانش يعني ادي عدد الدفة سي كتسيبات الى اكاديمية تكمل نبي بالسيس سيد ليسني ضدنا يدلسني الى نجورن فغندغ يعني فغند للسوق نركب لا ميثود مانش غاد باش كدنسوف غير نشوف اختي ماشي وفق المعايير نبي لا ميثود نكمل نجاس لي فوتو ما نشادي عاد يتكرر دام الزن سيرتو ام الزن يعني ولاد مقران اللي دبدا زديق ولي سين يسكيلنت فينا هادي نجمتني لما تسبسي بسي شنو خاطر كونيون سمايسي واسي ينتو دانتا امدون طمزبت ينتو يعني يبدا دبدا امدون طمزبت يعني المبتدئين مهم جدا ديك الشيء اللي وك الياس تخدمت المسودة تمزور تفاون اللغة نتي فينا. ديك اللغة إلا دروس مناوي سننت ماشي تغد تجي داوني تسيرين لكن تلم دو اللغة يعني تشاسك الاهتمام. وانت تنفوس تبدا يقل موقع معروف يقل باحث داليبي سنافوسا ومادي كاع السنت ميدل رقبة يخدم انونية تقريبا يخدم ديش كاع مقاين مسمس فينا مغلا الفابين فينا خلاص همي شنو تيجابون تمزابط تبدا الفكر تبدا السني خلاص خد وقت كاع فين يخدم ماشي شنا ومن بعد جا السبيد المسود ماشي سي تيرقب حمو ماشي شينا انت تنفوس نوري كلاز دو سجمس. نجمني بلي هون مواقع التواصل الاجتماعي les groupes sur الواتساب نغ الفايبر نغ اليوتيوب خصوص يغلب من الشباب نغ منهم شباب اللي نتكريان les chaînes نسن نغ القناة نسن الخاصة اليوتيوب لان تسولنت منا ونيتشراي لان غير الاهتمام استمازيغ على غرار هون الفيسبوك الى يرزم تيويرا يعني تبادل الثقافي خاصة بتن يعني نحصرت في اللغة يعاون يغلب او السن على المستوى نتي غرسان كباحثين كشباب غروم يقن رابطه على المستوى لهم مواقع التواصل ان تستبادل الخبرات تستبادل المعلومات. انت لاديس فريمون اش دول القوة لون او المواقع لون مسمس شي مثلا شي وكان وجد داير الموقع اني انت ولت مدريس ومادي وتسنى الكتاب اللي كاع تسمى السيس الموقع وبيغ السيس مسمس تبدا الفكرات اجدول الماروجر توات بون لاديس سيرتو فيسبوك لي جروب ديز على كاع تبادل المعلومات كلمة تقديم تيغلب دعونا الدرنت ايمارو الفايبر واتساب الا الجروب جارانا نشين الجروب نتوم زابط اسمها اغرم تغرديت هذه قيمة الفايبر والسينا المهم تقريبا هذه بقوة كاع جانب المواقع يخدم اللغة. مهم او مواقع التواصل وسند كملنا رنين الجانب التراث الجانب الانساني بات العامل الاساسي لان يجوا اسو اوغرسان تم كروس يعني تم كروس نغام كروس الى نغيس الاهتمام الميول للتراث غل الهوية تسنغ تنشيس جاتني مد نفون خصها ادرك من الاصل نسن سيرتو بعض المشاكل بالك وقعنا بالصياغه لان حس انا بات التراث نسل الهوية نسل لا يزوق يدوبا يلزم عاودنا تشبك نديس من الجهات خدمن هاد السي اللي ندخل ترى نجار ماشي تو تقريبا توني. مهم جدا ايوا حمو ماشي تخزرد يعني او الاهتمام دو الميول خصوص ولا تمجروا نيمارو عاد تخصصن تلقى الجانب دم قرن الجانب انتو غرسان الجانب الامثال والحكام الجانب التيفينا. السبب يعني ممكن لان يسحرج يعني تستيتي لان انتهت تصفاد لك ماشي قارن عند داين دوني يعني السبب الا نحس التراث نغي زقه يعني الشباب عموما يحس التراث سجن مكسب الا نتوال موليتوان سبغرس يتوبيس بطريقة يعني سجنو بريدي لان يتوف دي الشغل دي جنو يتلي لاش غير سبابس يتوبي يعني يتوبي غير خصها تبان يعني جنحد الشرفة يتسن اسمها الاهتمام الدولة يعني رباطي غادي يحفظ وسيلة يتجور في خفن يعني في خفن دزايرنا يعني يسي تمازيغ تيتكلب يعني تي سنتر يتكلب اسيرني يتكلب اسمها الاهتمام نشنين بتا يعني بتا دنشن غديس بتا دنشن خاطر يعني بتا نشنين ونلي لابد كن حدا ديال نشن بتا نشنين ونبي نشن عندود يعني إمارة ماشي شنا اسمها الاهتمام مد نكاع حسن باللي اخي كنت لا غير نقنشر لا غير نقنشر هاد الهوية نغنى مصح واتيني دوز نفاق اتيني دخ كمل الشباب نيمارو شباب نيمارو تفدي يونس قاعد فريغن قاعد يوان وجهي كاع يعني هذه كنت نسبة تزعلو كنت يوان دو فريغن تبسي تقاما تبسي تعرى تبسي ال تاتوركيت لا تمزبط يعني ال تاتوركيت يعني لان بعض الباحثين لان من يوان نقاريتن توالم ولا العامية الجزائرية وجهي غير تمزبط الاصل ستوركيت تسمى سوا من يلزم والقير غادي عاد يعني عاد نساوى تمزبط 100% مصح على الاقل يعني 100% على الاقل عاد كنت نسبه خاطر كاع اللغات دي سنت اخلط دي سنت تبي باش كترني يعني ضمود يعني اللغات وجد العيب خاطي العيب مين لا عيني لا يعني باش كتعبر الاحساس تعبر تسجن شرا الا نضم الزن تحقد ديك التاوني يعني باش كتركب جملة بسيطة نغيقن تفير تا ماشي سنقرس مازيغت يعني يسمح انت هو اللي خسا ولا ما نشي يفهم وكان بدا خسا ولا المصطلحات ممكن دا وحدي لازم تخرج المصطلحات كما كنت نشرح يعني اشوت هذيك الفرصة الا نكمل نسلم بريد ندخي ايوا ماشي حمالي كان متفيرت ما نشد هذه خدمك تفيرت عند الجملة ديس يعني امياك ديسم. فعل وفاعل اموني ام ياك اسم فعل وفاعل ما شات تخدم الترقد تحتاج ان غيسحق اللي يعني اللي كتلغت بلا باش استرني النقص هاميس القلت يعني قلت نسون قلت نعزام انت حضن بكري طمزارت اين دبتا غير نغل العادات والتقاليد وكانوا هو نشترين وينشي رايك الشخصي شي رايك الشخصي غادي نغو كانوا هو العادات لان اتي غرسان يعني معروفين تتفنديس نتامج يغلوبات غادي غلوبات يقلق مزدم قرانا غنيزو هامي سبت غير كل عادة تزوا يقن التقليد هذه مثلا اتي الجن انارن وكانت زواتوني السنة مع سقل القاموس يعني قاموس غادي القاموس يكتل كميتني يقن مسمسني ولا تزوا معس اني نتنوبه مثلا تغريت لغير نغلي مارو العادة نتنوبه وكانت زوا التوي منا ويول معس سما ياك الا وسي تبان زد السخاف تاشني بات ميد ماري لا ودنش تم كتلهم تفاتو بصح انت ديك مثلا ان انارن لا غير نغلي بروجيكتور لا غير نضوات لا غير بتا يعني بتا غنحوجنا نزوالي نار بصح حاج ديك التقليدي لا يوتف تسكلان نغ يوتف مزروين نغ يلزم نتفديس يلزم تسكلاين الادب امزروين التاريخ اسمها يلزم نتفديس باش عادي يتوغرن الاصل يتوغرن ازور اسمها مانين توغ مانشي دندول توديك تينشنين فيتسنت الجيل الى نوسند شتود مانشي تغن جدودنا عاشن مانشي صبرن مانشي يعني ميزدن خدم من يعني عفرن اغلن يعني تود يعني اسمها ياك ديس سنيد شرا مزور الهويت شرا فيتسند العبرتي الجيل غدس مهم جدا ننتهي دقيقة لان زعيمي و الياس بتنسيو لي مارو المراحل الاعداد نوسف غنونوتلس منش الخطوات اللي كنت بيمتنت يوسف غنونوتلس جروا المادة الاعلامية العلمية عفوا يعني اوني ولن كمل يعني تصيح حنصن ماشي يجور bon ماشي نبدا bon ماشي بدا بدانش بدا ام تكونفيرتي خدام ونفوسي تحويل عليه ايه بصح ستوتليت ماشي نقال ثقافتنا هويتنا ثقافتنا نتوما بالضبط خدم شغل إمارو كل سكيل ما كل حرف خدم غاديس يكتاولت ما كل كلمة اسبريزونتي غادي الحرف اش خدم ما نادي عاود ديال الجمع ديالي تقريبا كل سكيل جي غاسامو توني بمبدئين ومن بعد نطور نكمل اسمها خدام فايتسن مع حمو نكمل نطور نجو تافيرت سما إمارة اين كلمتني نجو هتسيت فمس التافيرتين الجملة باش كتبريزونطاين لا فوتو اني سما طفل اللي مغ حد خسا ديال المد غادي يبدا ساين تصويريتنا ديزوال التوالت غادي بيسيسا سكيل غادي الجمع غادي تيسيت فهم تفيرتني ما غادي جملتني غادي الجمع غادي يفهم بتل التواريم غادي الجمع تيعاود ما مهم جدا لا غير الامثلة المخرج تبارك غنتوش صوره نغي الدروس نون الكتاب شكرا المخرجة شاد غير تشديني شرحنا ايوا الياس يقل مثال شاد غير مثال ديني اني انغ تفريت تمزورت ما صفحت تمزورت الى مشينا نرقب يجنس الهنده من ناتي غرسان يشنا غاد فلويت ما صبرت الحرف ديني نبريزونطا الحرف راء مغراء مفخم خاشي لا راه مفخم الا راه دازا مرقق يتواري وار السن ديس توقنا مغ تواري تنوار سوا داين وري واريزيم مغ واري يجو الصوت نيزاكا اين تفيرت سوا داي غادي نجم هادي عاوده ديالي الحرف الني باش كفوس هادي درفوس الصفحة الى فيديسس يتوديس نعاود غنتعاود الصورة شكرا ديس تقبيلي تبريزونطا الحرف راء مفخم ماشي ترقم تصويريت نورمون شاين ديس تاولت نغ كلمة ارمون راه مفخم وتبين تيرا بسي تزات يتبان ديس تفيرتني بسي مهم نجمني باللي اون ديس الحروف يعني ديس الحرف استوش دي قنيس ما تبي كلمتها ماشي نخزر وار نخزر ارمون يعني اداري اي الكلمة تني يعني الكلمة تني لين تيعاود شوية دي خادي كما دي عاود الحرف مهم دقاش انا ديزعم او تقنيتو ماشي تزدون فكرتو يعني الاختيار الحروف الاختيار نون الطريقة يعني الاسلوب نبيت اني لان متعامل اكاديميا مع بو رخص ما واسي خصها يبدا يفهم ما غادي لما دي قلنا يقنو قماي ما قلنا الالفابي نكت اللغات غادي يبدا ساين طريقه تقريبا لا فوتو دو عاود نتيرس تقريبا نبي طريقه اكاديمية تقريبا لا يجور كاع اللغات وكاع ما تعرفت. يعني صورت بهم كاع المناطق الامازيغ، الخزر داني الرجل الترقي، الخزر داني الشاويه، يعني ديس كاع. يعني رسومات. كان يعني غرس صبغة يعني وطنية على الاقل وغير عالمية، يعني او محصورة غير اغلب. غرس بحكم تقارب جاري يمازيغن كاع، جار القبائل ذات مزاب الشاويه التوارق تقريبا 20 غا 70% تقريبا توتليت ديك الثقافة ديك تقريبا بعض الحروف تبدل لما نتاول تيكت مع الكلمات. مهم ديك شنو هذا زين اهم ايوان لكم تاوضم ايوا حمو توفيق نزوانيا تعاود يعني توظف ربما هو الكتابون الامثلة بلا. انت عيني يعني نبازا في كاع ديني الادليس عند وجي يولي زوان نصدرت نعاود نوريتنا ها وجي ضموني نمال بالسينما دي سكت نسبت من ناوي ولا نمونيه بصح نشاني بازا الا كن كتولفت كت توقنا الى فوتو المندات سادي عاد كتوالت الا يعني تشن فوتو يدبتا اتتشن يعني تتفسر تتبين ما نشي لا تعاد يعني تقرب غير اولنا ودنتي وين كنشرا الا ان عندك فوس غلوبه لوباجو يعني تم غلوبه هذه حنا كامزه سامني عاد سنو قد تفهم دياك بالنسبة لنشني الا كان غادي جديد اوجي نشني قصد يعني توتنا كاع امدون تمازيغت لا كان غادي جديد نديس سامني عاد اسنو شي كنشرا لان خاطر كميلا كلشي رقبت دي بوان دانتيروغاسيون رقبت الكتاب سما كي اديروليا بصح ملي كيغوشي غتقد ماشي غا يعني غادي استحلى هادي كمل ياك غيدود الهدف. ربما شري الى الملاحظة تمزوت فهو نودليس الى تجمع الحروف انت فينا يعني وتنشريح يعني بالتالي يتقابل دين الحرف ني استعربت نغبت اللي تقابلتي يعني استقامات باش هادي نجم ربما الحروف ني نجم هادي يشكل الجمل الكلمات. قال لي مثال نوبان مرحبا قال غير ميم را الحاء الباء والالف. يعني اللي عندي سميم قال ما تتقابلتي بالحرف بيتفينا يعني ربما يشري لان ديس لا ديس لا ديس لا نسميس لا ديس تفريط تم زوارت شيتني ناس نوضليس نسميس ناس نوضليس ما تسمى المفتاح للكتاب كيفاش تخدم الكتاب. كل حرف كل شكل نتمازيغ نتوما زابط تيقابل لاني لا استعربت لا استمع مريض لا تسمى دين لا تاع دين جمارام ولا حد داجعلو كما دام قرانا دين جماد هذه السن كل شكل كل الرمز خاطر كسكل الرمز يرمز الى صوت البنادم تيقابل اسمها استعربت مش كادين الجماد. مهم مرة كانت نبيك الجمل تتناري. قال لي اويسن سلاون المفتاح للكتاب او القائمة لنا غيري اد نجم غسيس هذا غير الكلمة على حساب الصوت النطق نين الكلمة. انت تنجم دا التاريد ياك بصح ونيد كن حد ما يجم ضماس الكتاب يعني كن شرا خصها السن المدى ادي السنة المندات دبتا يعني طول ادي زوا غلدين وني شغله سير زم تاورت. اما انت ميتني عزم ياك انا شو كن ديا نقول مثال انني كنوارا اتشس اسو شبابس ادليس اسيني وارياس كيلو يور نظام اتقدا ادي السن كاع بتديس يمارو هذه قيمة بي لابد ولا خصها بي يمدا سيو بدا لقدا لابد عاد شرا يحكلت شراه يمارو عيني لا يحكلت ادياري دي ساين عيني السن عيني يشفى واش غادي يبدا يخدم تيوالين يتدس تيوالين يعني يتركب ماشي نقال ودوس توالين. المهم ادي عادي يلمد لحية ادي بدا خصك كاع سامبل عند بتا كاع سامبل فوس قال مثلا ريفوس اريفوس تما نمشي الناس غنرقبتهم زابط نرقب تيرا تمازيغ حتى كيتبان نغد باللي السن غيتبان غد الجامعة تيتبان غد شغل نتقل بعيد انت الا غير امديات في دي سنة لي زيكزامبل في دي سنة. انت المثال ياك جار يعني لي زوالي كنشرحوا جار قال المثال غير الكلمة تتلاقي نتاع عرفت خصها يعني التاريخ الحروف نتفينا ماشي عاد اسوغ لاموني ماشي عاد قصد ترجمت لا تراديكسيون اسوغ النقارس ايه هاموني داك نخدم كاع بلا وجيد اخدم الكتاب وجيد الهدف الكتاب يعني هذه ممكن دق نخدم الا نوني شيء نجم نعتمد او المفتاح يعني او ترجمته قال لك نخزر او الحرف ايوا حمو نغلياس نخزر ميم نخزر يعني دي اين رموزني كلمتني شاي كلمة مرحبا يتلا دفرت شاك تولتني مرحبا شاك انت الكلمة انت عرفت وجيت تقرصنت ولا مصح اسكيلني كت الا توارين السيس اسكيل نتفينا يعني انت مازيغت تقصد ضموني هاد نجمد اسم اين تنسني نوضليس تنجم التاريخ مهما كان كاع كتلغت عند سؤال يعني ربما النجمة النارية منين خاتي يعني قال يوري يقدم قال ديس الياء والقاف والدال والميم. يعني او الحروف وش هاد الذي مثلا قال كيفاش يعني هذا يعتمد ضموني و الياس ايه مش شنو تنجمد. خاطر الاسكين مع الحروف ديك الرموز. هذه راه خصيص اي لغة، هاد النجم هذا راه خصيص اي لغة، تنوظفها في اي لغة. هذا راه خصيص يعني خص خصيص توكام انت انجليزي طومزا تاع هادي من بعض الحروف بالك تتفدى ممكن تتفدى اشكالية نفس القاعدة تستعمل. هذه ممكن تقربتوني نغ ما عودة نشي ما معلش انا انبي معلش انبي ركز ونغط فاضيني دوحدي معلش سرسيت معلش ما عاد الطريقة نشان ان نخزر ونتوظيف لون الحروف يعني النجم يعني اتنعتم يعني ان يلزم نسن الرمز الحرف السوتليت ماشي تقابلتي في لغة نتيفينا. ايه هم تنجم عادي كاع. مهم حتى اي لغة بحرف نتيفينا عادي. كانت بالنسبة يعني نسبيه وجي 100% خاطر كهامي اسكيلن تاخذ من على حساب اسمع على حساب اللغة على حساب بين توتليت يمارو من يخدم زابط مثلا ديس ياز ديس ياز ديس سنت سن اسكيلن ياز ياز اما نشيني مازيغني ضدنين تعربت وتفد ياز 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 وتفد الى غيتهم زابط واللي ممكن مثلا دبي ياز يوفاي مفخم ستمازيغت نغ ستفينا اد خدمة خصيصي كتوالت الى نجلس استعربت الى نجلس ياز انت ما نسلاش نيني ضا مثلا ضا استعربت لاش غير نغ تمازيغت كل جيس ضا لان مناوي سكيلن يعني ولي ممكن خاطر كهامي الخاصية اللغة النية مهم سواء من يعني بعض الحروف وجي كاع الاغلبية كاع دواتن هاد نجم غير سكيلن تفينا غادي خصيص نتاع عربت كامانت على حسب الصوت مثلا اي نتكامانت نغ او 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 نتكامانت لاش غير المندات تمازيغت اسمها لاش المندات الصوت اوتوماتيكمون عاد لاش المندات الحرف. مهم جدا نتيت ايمان كمل اول نغوشار فاون نودليس داون ويوال انتو غرسان توتليت نتيفينا دمان شي تسيلن انتراسي تو تايم باشر الفقرات نتنوبا مرحبا لان تكمل انت بد معوني زين بعد كمل اولنا. السغدين ايامها يمي الشاشة سرنا السونة لا عزيز سبريد السغدين ايامها يمي وهو سلبي عاد تمجاني بليس وهو سلبي عاد تمجاني بليس توسلي ولن ميليت وسويس توسلي ولن ميليت وسويس من نشتري رغين مدن ندماون بتت لبي غيني فالسن دارا من نشتري رغين مدن ندماون بتت لبي غيني فالسن دارا من نشتي بوكشن السود الساون من نشتي بوكشن السود الساون سطي ودتفاوت اسمها اللي دمارن سطي ودتفاوت اسمها اللي دمارن حدني واليويض يوشتي عاون حدني ايتلي ستين داين حدني واليويض يوشتي عاون حدني ايتلي ستين داين والنية غشراس دو من سيستي باون والنية غشراس دو من سيستي باون والني حراك يتلس الملاين والني حراك يتلس الملاين. زقص ترواسين اللاني السيسي ولسينا نشا بتغدس زدي زقص ترواسين اللاني. الخيرة ونزليل هذه عاد ديك الرسالة ديك نوي ولا كانت نساودي توتنا برشا نسل خصوصي توتنا برشا تدرنا ونوسان اغلاند ايلو تيميوان تمورت الجزائر امار المناسبات امار العراس امار الافراح مسح شرين لانيس مونكوز او الفراح شرين لانيس فساد شرين لانيس مونكوز اشاشي دون المفرقعات الى ندفنت غل المجتمع النغ شرين لانيس فساد ننتيت ديما سوبريدنا ونتنوبا مرحبا لكان الخصوص لن يغلب نتوات لن تركنا والعادتو نسرمي لا شراي لا نولي تويتي شراي نولي به ولي تعيدي الخصوص هذه عاد اسقس مع يتجد شيء لان يتجد ضرر يموض يتجد ضرر يزعلك ان شاء الله دقني ولي لن اداوضنا غل توتنا برشا غل الوالدين غل ايلو القائمين غل ليجان غل مدني لان ادنشط نبدن جبان فول مناسبته العراس الى ندي عاد ديما دي سيك توعيت او نتراد او المفرقعات الخصوص لا تروشتيم الى نتيجة في النفوس في نفسية نمدن النغ في تزمرت ان مدن ادندول غلا ونتقيمي الطنبارش اللي كان سوا فاونوضليس الى نيسوفض تعلم تيفيناغ ستليت نتوك غرسانت مع توتنا علوان بسليمان حمودي وتنا عبد السلام الياس انزوا غل تجربتي لكم تبيم عاد مع شي والياس لكم تبيم بعد نحق الكتاب لكن تبي ميكت المرحلة تردت اندو عزم توتليت نتوك غرسانت منش لك تخزر له تجربته دقيش على نيعر دقيش على نيزال ان انجم انجم انا كاع مدنا نجم انت بس ديسبسي نعرق لا نجورشين ولا سجم ولا حد ديسبسي شيني لواش شيني بتا نعزم هل خصنا لوكسيكي بتا سميت باينة زعما بتا ليش سماني بتا السمد بصح انت ماشي شي نحمو طرو ديس يوال ندو فريغ نغلب تومزابت إزما تو سميسن يقش هاد خوجار عند بتا عند لا سانتاكس تومزابت لي زوكا عند تسدست تسمى تركيب الجمل والساحم ولا عندي تحد رازق المثال ما راه تشوف كيفاش توقع عراك نشينا تقريبا نزوكا وجار كيفاش نسميس تسدست تومزابت لا سانتاكس تومزابت ان شاء الله لاباس لنجو الحمد لله. ديك ابراهيم انت اللي شابوطه ولا يتشويف شغلو انت الاستاذ بحكم راس تجربته وجالنا شي ان شاء الله لا فرس لنا ندزا لا نجور داك تقابس سين فونداسيون التعليم الدعم لا نجور داك ان شاء الله نخدم مع سن لان انت ماشي اللي قبل او سيسقي اللي قبل استوات يعني يون وعزام دي سقي الاهتمام اللي قبل الجهة نفسي مقارنة ان شاء الله هنيني لاباس لي جان كانوا في غاد عاودنا دقلنا عاودنا كان نفسي معايا مانسن دقلنا وحدي توم ان شاء الله هنيني اللي قبل مقبول عموما نجور مع سن ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفق. هو حمو صراحة اللي قبل جوري رني يعني تينا الصراحة جوري رني لا غير نغدا اسكواسو مؤسسة قابس اسكواس فايت سن يتلاتو يعني بالمناسبة نشكر يعني تبد ترزمان اختويره يعني نشوليدين يسمى المؤسسة تقبلت شا ازدغات نبدا نسمى نجو تنيد نطورو تسولد في الفيسبوك وسائل التواصل يعني عموما تبدا تزنط فيسبوك يعني الاعلان في فيسبوك ومن بعد نملاقه ومن بعد كتب ربي السني تفرض فكرة نعزام ثلاث جور يعني الا كان رني سي وقتني قال لي سما الاهتمام نطوم زابط هو غتنعزم وغتسعزمن اما ولا غير ليش كارودي ولا تزعزم سما يلزم نعزم باش كان نجم نستعزم طار مهم يعني دو سيرتو يعني تتليت نطوم زابط كالسوا خاطر يبها نحافظ زار سلسلنا وبعد نرني شراوجار واللي ممكن يعني نبي قنيلس ولا التمازيغت اهم غير نستعر كاد لي طاروانا يعني نجم نبي قنيلس بلا ولا التمازيغت من الصح نستعر كاد لي من يلزم ان نعزم باش نجم يعني نوجد الاساتذة نغيس المادن الا نتني طفنتا شورت الصيود يعني عزم طاروانا ومن بعد السنيت اني غاش تفقد يعني الفكرتون نسعزم قابس نسعزم رباط يحفظ يعني الاستاذ ابراهيم عبد السلام يوجد المقررات يعني والله بالمناسبة اتشكر غامج يقل مجهود جيت والقير قلت تجي حاد من الصحة ديني دروس وغتنج المدروس يعني المجهود تجي دروس وغتنج يجو ثلاثة نزون خدم في ثلاثة لي نيفو نجو اسويره مزوار يعني نيفو اسويره مزوار اسوير فايت سن اسوير فايت شارت اسويره مزوار حدد السن ادي عاد غرس مانشستر تسحلو تو نبياز ديوان سواجو داين ديما يوالني كباري لانه يعني ادي ممكن ارجز دم قرن وتني تسن يوان دي كبار لان غرنا لا انشي نتغيلا بلي لا شغرن غياك من امنت لا غرنا الا غرنا غي يلزم بس ديما ما اديني ونسن ونقير لاش يتغاضى كن حداك اشيني لا شغرنا تومزارت كذا وكذا اني ولد السين غاني خاطر كي لا نشني نتات. توني يعني بين قوسين. ومن بعد ايندو ادليس مزوار اسويره مزوار، يعني ديك نوض خدمت دي ادليس مزوار. ومن بعد نكمل اسمها وني كاع اسيوش العموميات ما اسوير فايتسن النات في مارو الناتف تجرمت. تجرمت. ايه تجرمت، ايه رباش حفظت فكر تجرمت. اسوير فايت تجرمت القواعد اندت القواعد. اسوير فايت شارد اين تسدس لان ماشي ننطورو يعني ديك تسدس بثلاث المعناس شغل طريقه ما نش نخدم تفيرت ستومزاب تميس يعني تختصر ايه تفيرت نغل جملة ستومزاب تميس هامي سي تو تفنغ تعربت تقامنت لي لونغي اللي تدور نتفنغ سفزنت ولا تركيب الجمل تفهمات. وكان هذا نجم الاستاذ ابراهيم يعني قال والو الاستاذ الباحث ابراهيم رباط يحفظ يعني ناش ولا لغة تعربت نغ تقامنت انني مثلا نغ كليغ ديك نيوال قال مثلا كارطابل ني كارطابل مصح ديك خصك التركيب الا يميس الجملة وجي كراف امي يعني ديك الخطر امي كيخص ضغط التركيب الجمل مانس يعني البلاسمون سا نتفيرت عندو يعني الخطر زعلوك يقارن غموني سو من عاد اسويرو ياك دي سبسين عمق وجار دي سحرك نزيت وجار دي سبسين يعني يخدم بريسيزي يخدم بريسيزي. الحمد لله نمشي كاع نقدر عطن نمشي بحكم اسويره مزور فايت سن فايت شهر كاع نقدر تنيز ضغط اسكاس واش تجربه الخدمة تكمل تقابس تجو الاعلانات يعني اغلان تجو فيسبوك تجو وسيلة يتبع تكمل المبادرة اجديد نوس وين دبتا نشني تيغوش اون باراليل مع عزامو يعني مع سيا نتون تخمم نجيك الجمعيات خاطر كاك اعزام وياك امارو نعزم ومن بعد نسمى سوتنا يعني ولا عرفي معليش نسمى سوتنا ايه ومن بعد من فغسني ياك انفريرسيا بتا نجيك تغقط اغنجرو ممكن ان نفتن بعضنا ونلهي يخدم لنا غدوني سو ما نفكر الجمعيتو يعني بتتنيم انجيك نشرا غنيجرو ومن بعد ندون نخدم مارو في سني بريدن او ابدد نقابس مؤسسة قابس يوسعزم تمجراوت يعني ما نحضر المستقبل غالبا شي سكواسو اني لان جديد الحمد لله الجمعية وشنا نغد لاغريمون الاعتماد شيء يكتب ربي يعني جمعية هيدلسيت بالمناسبة وغات نس ان شاء الله ربا غني يسخر ان شاء الله غني سنمر نعافر ديسا نخدم ديسا يعني نجم ايني اجديد فايتسن اين اخذ سعزم نتسدنا اسكواسو نرني مؤسسة قابس ابدد نقابس يرني سعزم نتمطط عنده جديد نسكواسو ديك ان شاء الله دي زعيم ديك عفر نديز عليك بهان امت شي توتنا برشن يجنو بريد الى يعر من الصح يسحق جني عفر يعر ما غنمشي يعني السعيريث نرقبت باللي يعر صح يعني انجم بسينو عفر بسينو بشي وجار غلدسات الا كان عندنا تطفيون تزعيمنا ونشكر امش بسليمان علوان بسليمان حمو فوساتش معنا ضمن المشاركة تنبرش هو عبد السلام العفو عبد السلام يوالياس اش نجاوب تمجر يوالياس باش يحفظ الشكر برك الاستاذ ديك ابراهيم دواسي كاع يبد معنا رجاز نفوز يفوس ديك صلاح ديك خضر توت جمعية نفوز مويد لسيت قاعد والدين ياك ربطنا يحفظ واش يبد معنا واش يحفظ ان شاء الله. ونشكر امج في الحضور معنا ان شاء الله من نلقاو من فرص ولا معليش تفضل. يعني اذا وانت تيب اللي الكتاب وهاد ليصو كيترجم داني مؤسسة قبس مؤسسة فوز ديفوس خاطر كنت قبس فوز ديفوس كتفرت سدت ثم من ساعات تخقد يعني اما انت يعني فوز ديفوس انت تتبنى الكتاب وتدعم تبد مع اسم ما شاء الله توزيع يعني نزهه الالواب دخلت شكر بالمناسبة مصطفى رمضان الا يعني ينشر الكتاب الا يعني جوج بسموني ما شاء الله. ديك ان شاء الله دي زعيم دي خدام نوجار غلسات ان شاء الله يقنط لي صوت النوجار غلسات ونشكر امتي توتنا برشا فقراتنا تنوبان مرحبا تكملت أبد معاوني أو نزلي نيوتنا إبراهيم خصماتي. اعتذري ماني تغامت كرمان تجيدوا اللي كانوا بالظهر يكماد اعتذري ماني تغامت كرمان تجيدوا اللي كانوا بالظهر يكماد اعتذري. تطشدي لا يسولاس ولك يتودى يسوف وسن الميرا تازري تطشدي لا يسولاس ولك يتودى يسوف وسن الميرا دوقاسي لا يكرم يسجمض يسكرم الغدا عسى دوقاسي لا يكرم يسجمض يسكرم الغدا عسى تازري ماني تغام تكرم الشيد اللي كانوا بصان يكمض تازري. تازيري للا نصبر نسود جو أديالي يسغف نغون تنودو تازيري للا نصبر نسود جو أديالي يسغف نغون تنودو دوقاسي لا يكرم يسجمض يسكرم الغدا عسى دوقاسي لا يكرم يسجمض يسكرم الغدا عسى تازري ماني تغام تكرمات تشيدو اللي كانوا بصالي يكمل تازري. تازيري ميمي ميتن الشيونن غلطو شتيمت انا مش تغارب تازيري ميمي ميتن الشيونن غلطو شتيمت انا مش تغارب دوكاسي لا يكرم يسجمض يسكرم الغدا عسى دوكاسي لا يكرم يسجمض يسكرم الغدا عسى تازري اني تغام تكرم الشيد اللي كانوا بنصان يكرم. أتزري ماني توغد تكرم داو نزليني واتنغ إبراهيم خزماتي نوس غرم اللقرارة سلقراد ناس غل توتنغ إم برشن غرم ناتبو نور سجل فرحة مقر حبس توتنغ إم برشن يوك سعيد داود تمدش برشا وداود برشا حفظ شكرا على الاستضافة. الله يسلمك عشان نشكر أمل شكرا على عرضتنا ديوك عبد العزيز بعمور تمدش برشا. يعطيك الصحة بارك الله فيك. العفو. أشكر أمل شي العرض يقبلهم عرضتنا نوبة نبر نسوي في الحدث مهم جدا لكن توجمت المناسبة طلعت تجلس دي أغر من تبونور أغلى أمبارش قبل ما نزاون الحدث أنه شي كنت تعرف دم الزان في الاتحاد الرياضي النوري التشورت نضار مع وتنا عبد العزيز بعمر وش عندك تعرف دم الزان فاون يعني أون فريق نور من تبونور. السلام عليكم. السلام الله. فريق الاتحاد الرياضي النوري l'équipe ال ballon كرة القدم العاصمة الجزائر لاني جروا les jeunes الشباب تملاقى ثلاثة الحصات يسمعنات زجد ستاد بيرماد رايس غرنا مسمس l'équipe ال ballon يعني التقديم غرنا قانون داخلي جورديس غرنا أنشطة مع les équipes ناتي غير ما درنا غرنا بطولات غرنا أنشطة غرنا ماس l'équipe غرنا اللجنة الثقافية تنشأ أسقاس والتجديد ما شاء الله تهتم الأنشطة يبسون الثقافية إلا l'équipe نتاعها ما تحضرت نديا. واللجنة الثقافية ديال الطلبة جامعيا المثقفين ال bureau l'équipe توجد الانشطة، قلنا النشاط ديال ال congé الجزائر داني مع التنسيق مع les équipes ساعات وحدنا. على كل حال السو اخترتو اول خطره l'équipe تجي البرنامج تجي وحدس. ما شاء الله. داين دواني البرنامج اللي ان شاء الله الاثنين ان شاء الله le 31 ديسمبر اتبونور. لا كان لا ليس التحضيرات، لا ليس لا كان نوجد دا وحدي ان شاء الله توفيقنا ربي، ان شاء الله غادي بنجاح ان شاء الله. ان شاء الله. ديكاش انا دازع ما نسيو الخطوات، التحضيرات، الكواليس ما يتلاتهم. هو سعيد داود مسؤول الاعلام الا كيد تتفضلون المهمة او يعني الاعلام اما سون الحدث ماشي لان التحضيرات ماشي توزد الفكرة ناون الحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. اول الفكرة توسد يعني شينا شغل سيدنا كريا، يعني سيد نجو نشأة اللجنة الثقافية تو غير لجنة الرياضة إمارو نجو اللجنة الثقافية. نفكر ال congé اللي يسد، يعني لازم نشارك المجتمع المدني اللي ديما ينشط ال congé. قال هامون ونتفكر نجيك البرنامج يعني خاص يداوي الاحتياجات الخاصة لان ديك الفئة، يعني اين شني يعني خاص نسبيا يمدن باللي الفئة لا نشني ولي في شغل وليني فيتن اثنين ولي فيها لان يعني اشخاص عاديين. كمل ابها يعني تجو بالتنسيق مع مركز الرحمات، يعني بها نكبر السيس الناس. الحياة توت الى القائمين دين زجار في المركب المؤسسة الرحمات نغر من تبونون تي تقنع عفان ديم قران نتسجل نتوتنا يجان تيتي في شريحة مهمة جدا أن دي باب العاهات ذوي الاحتياجات الخاصة. امين، ربي قبل بسن. بالنسبة للتحضيرات، اول التحضيرات خشينا باللي مش كتحضر ديك البرنامج يعني الجزائر يوعر. يغلن. par rapport يوغلان، يعطيك الصحة. يعني توجد الحدث الجزائر يوغلان. يوغلان الجزائر، يعني تجي الجزائر تود الوغلان، يعني يوعر خاتمة لي داغلان، يعني دي سنات يعني التحضيرات مش كتملاقي local كل حد ال véhicule مش كت يعني émotionnel بعدني. بعدني، يعطيك الصحة. إمارو ديقيم اول نبدا نتجا اول لقاء نجي في مركز الرضوان بير خادم، مركب الرضوان، يعني العامر بدا قبل غفسن، يعني سب لنا نغل المركب مش كان جديد النشاط. بعد اللقاءات الاخرى توقع شغل بدا قبل في المحسنين، يعني سلمو بر وتشكر كاع اعضاء الفريق، كاع رزمنا نختي كل حد سبت يساهم، يعطيك الصحة. نبدا اللقاءات اول، يعني ما كتبدي اللقاء الفكر جزار يعني بتخنج اولا بت هامي خط نكرم الشعار ناتو سد مع اللي نرسمها ابتسامة ونغرس فكره. يعني الشعار وطلعت باللي تقسم الى فئتين اللي نرسمها ابتسامه. اولا الابتسامة تتنرسم في الفئتنا عند ذوي الاحتياجات الخاصة، لا الابتسامة تتنرسم في الوالدين الفئتو، الابتسامة تتنرسم في مركز الرحمات. ونغرس فكره، يعني كنت الفكرة تتنغرس باللي الفئتو لا نينشني طبعا باللي الفئتو تقدر تجن بالك وجارنا، يعني كاشخاص عاديين ممكن تجن وجارنا دين توني دا. مهم جدا. كما دخلنا غرس الابتسامة وسيلة يتعافر، وسيلة يبد معاون المدنو ويتحس مانسي الى واحد مهم جدا. يواكب بعمر ربما ميمي الاختيار نون فئته يذكر نطورو يتزدون فكرته بصح ميمي تخيرم يعني او الحدث بالذات. مخيرة الحدث والحقيقة سيناريح اللجنة سيبدا لك انا نعولا نجيك البرنامج ال congé وغلان توجد الفكرة تهامي تصادف تقد قد. يعني المقصود يعني يتسمح المقصود ربما ميمي ولعات في المجال الرياضي بحكم التخصص، يعني تجيب لجنة ثقافية همي هو الطلبة ميمي ذوي الاحتياجات الخاصة يعني بالذات. يعني انت ما تشني تصادف قد قد شهر انا جمانيني شهر ديسمبر شهر نول فئته. مهم. لا 3 ديسمبر اليوم عالمي لذوي الاحتياجات الخاصة. لا نشني ندفع على اساس توجد مصادفة مريقلايا اسم جيك قلت تكريم الفئتو شهر نصن. مهم. ماشي شلنا شغل الفئتو شغل بسيت توحقر تهمش. الا واسي يرقب غير سكن ميس معق يرقب شغل ناقص بس غير يتسمى الشعار وغير معنا داس علوك نغرس فكرة يتسمى نبدل لك نشر الفكر نسن. يعني انصحها يغلب ولا صح يغلب المفاهيم. المفاهيم مهم جدا. ان شاء الله زعيم بتنوز زمار وغل البرنامج هو داود بتل عندي. بالنسبة للبرنامج ان شاء الله يكون يوم الاثنين 31 ديسمبر. المكان عشيره ال سبعة بونور. بالنسبة للبرنامج تقسم يعني اس complet تقسم الى نصفين، نصف امزوار غادي يكون خاص بالنساء يعني تمطاط، تكون غرسنا محاضرة من تقديم مختصة نفسية يعني في المجال هذا، في المجال طبعا المحاضرة تودى سندي دماما فئته كمل يعني الدعوة عامة كاع دماما. انا غنكرم التلميذات يعني تلميذاتنا المركزو كمل الطاقم التربوي ربي قبل غفصن سهرن في يعني في الفئة. انا عرض طاشو عن مركز الرحمات يعني سيبدان بتتوختجا نخدم سن يعني عفر نسن انا معرض جانبي الاشغال الى التجان يعني الفئة يعني الله يبارك. وكان بالنسبة لي مفاجاة ان شاء الله برنامج يعني تلقيت بتلا خدم بتلا يعني اشغال يدوية يعني انتاج انتاج طبعا السفون. ان شاء الله البرنامج الفترة المسائيه الا خاص بالرجال غادي يبدا 8:15 على 12 تجد ديس برنامج شيق يعني دازعلوك اولا تلاوة ايات غنغ محاضرة من تقديم مختص نفساني مصطفى بوسعاده الا الله يبارك مختص في المجال. غنغ عرض طاشو كيف نبشا يمارو تكريم الاطفال يعني بورخس يمارو كمل يعني ارجاز لان بدن في الوناتو. عندنا تكريم ومداخلات معرض جانبي. عندنا مسرحية هادفة من تقديم انوار السلام من الفن والمسرح الى الراعي مصطفى بهلي. حياة المناسبة امين ان شاء الله. عندنا غير يتخلل الحفل انغام شاجيه من تقديم كوكبه النور للفن والادب. عندوني يعني مختصرنا ان شاء الله البرنامج. ما شاء الله دقيقة شالا زعيم دقيقة شالا نبها امتشي لان تكرمان ديس منه الفقرات يعني ديس الجانب النسوي الجانب الرجال يعني دقيقة شالا زعيم نسلم امتش يتواتنا ينباشن لانزوان سجن وندان دام قالنا سكت الاعداد تمقالين او الحدث دقن التكريم دقن الجيع يوم مدنو الا تهتمن سون فئتو دقن الجيع يوم فئتو يخدمني المعرض خصوص المعرض اللي انا تسجل يبقى امتش عاد نديس منه نيتشال لان توسغنا دي عاد دقن الدعم دقن التحفيز يون القائمين فوني انه دقن وجار يعني سنوشي الدعم وجار غلد السد يوك بعمر دق الحدث الى المهم جدا ماشي لكن تجيمي لكن ما تصودم يعني او الحدث غلمي دن وجار يعني سوبري دون مرحبا كخطوه اولى بتد الخطوات انت لكم تجيب الخطوة البرنامج اللي غرنا تقريبا اكثر من شهر او شهر شهر اللي كانت توجدات نجو الدعوات الشخصيات البارزة للمجتمع نجو bon اصحاب المركز الاولياء ادمان مادي دبابة نبدا السيسن لازم حضرا نجو شخصيات اللي انت بارزة في المجتمع غرسنت القيمة غرسنت النفوذ لاباس بهم نجو الدعوات ان شاء الله ال message لا يود يجور في الاعلام الفيسبوك نزند الدعوات les pages نتوات ان شاء الله normalement الاعلام لا ما شاء الله. اجمعيني وك بعمرتون اول تجربه الاتحاد الرياضي النوري الذي جيق الحدث خصوصا اللجنة الثقافية لن تزد نغي سبقاسيا تظاهرات قبل. انت اول حدث بالنسبة الفئة بالنسبة للفريق وحدس نظم الحدث وحدس اول تجربه ننظم يا مع حد ودادن بالمشاركة مع les équipes ال ballon مع حد ودادن يتسمى خاتي وحدنا اما البرنامج اول اختارات نتو وحدنا. اهم الانشطة اللي كنت تخدمها هو الدور. اهم الانشطة سيبدا اللجنة الثقافية. اللجنة الثقافية. هناك اول نشاط ديال نجو سي قبل نجو تنسيق مع جمعية نجو كنت تنسيق قبل مع جمعية رياضية نجي غلان يعني ممكن غير سيغلبوا يعني شي بالنسبة للبرنامج شي شغل كاول برنامج اللي شغلات تحضرها ممكن غير كنت فكرت. المهم بالنسبة للانشطه الرياضية اهم الانشطة الرياضية اللي كنت تجي مديسن تبادل اغلان النغد الجزائر. لا غرنا انشطة رياضية تسمى امام البرنامج لا ديس نشاط رياضي وتجي البرنامج. مهم جدا سي المناسبة اللي كان غادي نذكر اما السؤال كيزو يعني هل هو النشاط الثقافي محض 100% ان غادي عديس تظاهرات رياضية يعني موازاة مع النشاط. لديس نشاط رياضي دائما البالون، لديس دورة صغيرة في البالون 8 les équipes نتبون نتي غرمان لديس تيجور نتي مارو ال congé سمنت فايت سنت. مهم. موازاة مع البرنامج توت في البرنامج يا البرامج قبل وسون نجو مع les équipes ال ballon toujours نجو تما برامج رياضية برنامج ثقافي نجي نتجا برامج رياضية الجزائر نغغلان كاع برامج رياضية. كأول تجربة كأول نشاط ثقافي داندوني. مهم جدا. نشكر امس الحضور معنا غير تودنا باشا بيوك سعيد داود اش نجاول كم جارو؟ اولا كم جارو استوشغي les équipes ال ballon. نشات تلاحظ باللي les équipes ال ballon غرس نديد اللوغو. اولا اللوغو بتا ديس الشعار ديس الاخلاق التربية الرياضة ابها مش يعني تكون الرياضة ديك الوسيلة، يعني مش كان خاطي ديك الغاية، يعني وسيلة مش كان يعني نجرو معاون نجي مثل هذه الانشطة. بالمناسبة يعني اتشكر جميع اعضاء نادي الاتحاد الرياضي يعني في سهم في ماديا يعني مؤسسة الفكرة يعني ربي يقبل ان شاء الله. ما شاء الله. بدا سنتين دي تواتي لان تغن ما عادش في التحضيرات في الكواليس املا قال فكرة قال نجتوني نعاود نتستوني. طبعا عبك ساعة تجد 12 تجد الوحدة تجد معاونات الجزائر يعني يعار مش كتملها كي راني تني غف الشاحد خدام يعني ربادي قبل غف vraiment نيوت نشي ambiance انت ديك خدام سي كاع نسقطعت الحمد لله ambiance رباتني حفظ ان شاء الله بادي قبل غف. ما شاء الله. ايوا كم جاري بابا عمر؟ نشاركم لا دوجه دعوتي توت ان شاء الله وسيلة لانو دعوتي لازم هذا يحضر دوجه دعوتي عامة الناس normal البرنامج لا مفتوح هذه نجم هذا نجم هذا تفضل normal تورت ترزم هذا شارك. المهم ان شاء الله نتمنى النشاط هذا ينجح. بالمناسبة كم قدمك قدمك كتب دعوتي يوسف. بارك الله فيك، شكرا، يعطيك الصحة ولزا دورني بصح جيد ان شاء الله في ختام الحصة التنبيه. بارك الله فيك ونشكر امس حضورهم دوساو ما التقيمت نوبان مرحبا داون المشاركة ان شاء الله نلقى معهم كتب فرص ولا دق النشاط وجار تحية يتوتنا غير النشطن ان شاء الله الخميس الداس ان شاء الله نحاول الا كان غننظم يقشرا مع بعض ادوم نخزر الصوت والصورة اهم الاول المهرجان يتوتنا برشا السلامة الا الحضور ومدع الدم قرن يو الحدث بناء سواء تطلعات تحضيرات نتوتنا غير برشا يو الحدث قرن عندنا اغمة تكونوا رسني الاثنين 31 ديسمبر. الخير نلقى الخير الفراق الخميس داس نديك التنفس نتوتنا برشا. سلام. يلا يلا ايوه السبهايد ياكي ضجينا نيضو غرنا غدي سنعيد. يلا يلا ايوه السبهايد ياكي ضجينا نيضو غرنا غدي سنعيد. يلا يلا ايوه السبهايد ياكي ضجينا نيضو غرنا غدي سنعيد. برشن ششت فرحة دي سايون إجنوان طمورة شاشن بابا مدن دي سيلول. إيدو سيدان برشن ششت فرحة دي سايون إجنوان طمورة شاشن بابا مدن دي سيلول. إيدو سيدان برشن ششت فرحة دي سايون إجنوان طمورة شاشن بابا مدن دي سيلول. إيدو سيدان برشن ششت فرحة دي سيول إجنوان طمورة شاشن بابا مدن دي سيلول. يلا يلا أيوة غرم إزت جدول. يلا يلا أيوة غرم إزت جدول. ستم الجنة غن زواف وبردنا الرسول. ستم الجنة غن زواف وبردنا الرسول. يلا يلا أيوة غرم إزت جدول. يلا يلا أيوة غرم إزت جدول. ستم الجنة غن زواف.